عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى لكم تكونوا في احسن الاحوال. المهم انا نشارك معكم، حيدوا الطاقة السلبية وديروا الطاقة الايجابية. هادشي بفضل الله وبفضلكم وبفضل الكومونتيرات كتخليو ليا نوضي شيماء ديري قوي راسك. هانتوما غتشوفوا معايا شنو غندير. كندير عقيقات، المهم هذا واللي جا عندي ضايف وعز على قلبي كنعطيه ليه. المهم خليكم معايا باش تشوفوا، ما نحرقش لكم مراحل. المهم ها الخيوطه وها نوريكم هاد الفيليلات كي غنردهم وهادو، وغنوريكم الشكل ديال البابيوات اللي كنصاوب. هانتوما المهم خليكم معايا وخليكم مع الفيديو. المهم اخوتي هانتوما كتشوفوا معايا design الاول. خديت هاد ال bandeau هذا بدرهم وغادي ندير ليه واحد design غزال، وخليكم مع الفيديو. انا بغيت نديرو بهذا اللون هذا ال bleu marine، حيت غندير البابيو في ال bleu marine، وخليكم معايا. وبالنسبة للباندا ديالو من بعد وغنفكر لها فشي design. المهم دابا خليكم معايا غتشوفوا ال bandeau وشوفوا النتيجة كي غتطلع، وبقاو معايا. هانتوما كيف كتشوفوا معايا ال bandeau اللي شفتوه كان في الاحمر، غلفتو بهاد السينته هكذا شوفوا. ودابا حاولت ندير لهم هاد البابيو هادو، درت هاد الكبير هذا فين هو الاخر اهو، ودرت هاد البابيو هذا غنديرو فوق منه، ودرت هاد البابيون صغيور غنديرو فوق منه. المهم غنكملهم وشوفوا معايا كي غتولي. المهم كي كتشوفوا معايا درتها، هانتوما درت البابيو الاول والثاني والثالث، ودرت ثلاثة ديال العقيقات. دابا اش غنديرو؟ غادي ننتقلوا للمرحلة الثانية اللي هي غنلصقوا البابيو. بغيت نديرو في الجنب ولكن عجبني هنا حيت شفت واحد ال style هكا هنا الفوق كيجي كيحمق. انا غنقادو تشوفوه وقولوا لي واش تبارك الله عليا ولا لا. المهم اي متتبعه ديالي جات لعندي للدار غنعطيها واحد، كنوعدكم. وبالنسبة لهذا الا بغيتو تاخذوه من مول الماكياج غيحسبوا لكم على الاقل واحد 10 دراهم 260، impossible يحسبوا لكم. مازال عندي هذا واحد اخر تا هو غنقادو، هذا غنديرو في واحد اللوين موف. المهم خليكم وغتشوفوا. دابا درت الفردي سخون باش نعلق البابيو. ها نتوما بعد ما صاوبتو دابا غندير ليه، غنكمل ليه شي يقولوا لها، غنكمل ليه التقاوت ديالو ولادو. غندير له دابا جوج فيليلات بحال الشكل ديالو وباندا بالشكل ديالو باش يجيو ensemble مع بعضياتهم. ايوا هانتوما شوفوا معايا وعطيوني الراي ديالكم، والراي ديالكم صراحة كيهمني بزاف بزاف بزاف. بقاو معايا. هاد الفيليلات هادي راه paquet ديال الفلاين شريتها بلاتي. الشكل النهائي ها ال bandeau. المهم ها ال bandeau، ما عرفتش واش تليفوني ولا كيصور هكذا. ودرت هاد الباندات هاد الفيليلات على هاد الشكل، درت جوج ودرت جوج باندات، باندا كحيحله وباندا بيضاء، حيت درت المهم التليفون بلي بحال الدب، حيت درت جوج فليلات. وحيت درت العقيقة بيضة وحاولت ندير باندا بيضة وباندا كحلة. المهم قولوا لي كيف جاكم، خليوا لي commentaire. ها ال bandeau حمقني انا. دابا هاد l'ensemble هادي كاملة الا بغيتو تشريوها غيخليها لكم على الاقل بواحد 15 درهم حتى 20 درهم، جوج باندات وجوج فيليلات. هاد الفيليلات راه واخده باكية، شوفوا تبارك الله شحال فيها، راه مازال زيت منها 5 دراهم. والسينتا راه واخده كاملة 80 ريال، والعقيق واخده درهم، ها هو درهم ديال العقيق. المهم قولوا لي كي جاكم هاد l'ensemble هذا. درت هاد ال bandeau بحال هكذا، bandeau خديتو بدرهم، درت معاه جوج فيليلات ودرت معاه جوج باندات. المهم اللي قريب ليا وعجباتو الفكرة وعجبو شي حاجة والله بالفرحه عليا نصاوبها ونصيفطها له ولا يجي ياخذها. المهم دابا غندوزو ال bandeau الثاني والثالث. المهم من بعد كنت شريت واحد اللبسه في الازرق، دابا نشاركها معكم، وفكرت ان هاد ال bandeau نديرو في الازرق باش يجيني assorti مع اللبسه. المهم انا دابا بديت كندرق ليه هاد البلايص وغادي نديرو بهاد الازرق هذا، بقاو معايا انتم البنات. من بعد ما غلفتو بالازرق حاولت ندير له هاد ال design، ما عرفتش اش تليفوني مبقاش باغي يصور مزيان. هاي دابا عاد تقاديت الكاميرا من بعد ما درت الاخر بابيو هذا غلفتو بالزرق على حساب البيزا نشارك معكم، ودرت ليها هاد الشكل الوريده، بغيت نديرها هنا هكا ونوريكم العقيق اللي اختاريت لهاد ال design. عجبني انا بصراحة، بغيت ندير له هاد العقيق هذا ياك وهذا. المهم انا غادي نشوف شنو اللي غادي يجي معاه وبقاو معايا. بالنسبة لهذا ها هو هاد بان في الشكل هذا، درت له هاد السينتا، درت له بابيو ودرت له فليلات ديالو والباندات. هذا غندير له هاد الشكل هذا، وهذا درت له عقيقة بويض، وهذا غندير له هاد العقيق. من بعد ما درنا هاد ال design هذا لل bandeau، شوفوا لي البابي اللي درت ليه، درت له داك هاد ال série ديال العقيق اللي مطابقه مع اللون ديال السينتا. وحاولت ما نختارش هاد الفيليلات حيت درتهم في ال bandeau لاخر، حاولت ندير هاد الطوال، وهاد الطوال هادو غندير فيهم نفس الشكل، غندير سينتات ماشي هنا، غنديرهم هنايا. شفتو هاد ال bandeau هو اللي شفتو قبل احمر، شوفوا كي ولا. ودابا غادي ندير له الفيليلات ديالو، شوفوا كي كانوا كيغيوليو. ايوا خوتي هذا هو الشكل النهائي ديالنا، شوفوا كي جا ال design. هذا هو ال bandeau اللي شريت بدرهم وغلفتو بالسينتا. هانتوما حاولت ندير له هاد الشكل هذا حيت الاخر درتو في بابيو. والفيليلات اللي شريت ب5 دراهم الباكيه ها هما، درت فيهم تا هو نفس ال design ديال ال bandeau، درت فيهم واحد الحبات ديال العقيق بحال اللي درت هنايا. هانتوما من سوء الحظ ديالي نوريكم بعدا هاد البيضات هادو اللي خديتهم 3 دراهم، من سوء الحظ كنلقى باندا في الازرق هي اللي درت فيها. درتها بابيون نفس ال design. ها هي. صراحة هادشي والله ensemble الا بغيتي تاخدي عند مول الماكياج يحسب لك بواحد 15 ولا 20 درهم، فيلي و باندا و bandeau. انا ال bandeau خديتو غير بدرهم. المهم درت ليهم هذا وهو ال bandeau، هذا تا هو خديتو بدرهم. ودرت ليه هاد السينت ديال bleu marine، ودرت له هاد الفيلينات اللي تا هما عندي منهم، كنت شريت باكية كنت خدمت بيهم شي فيليلات، ولكن عطيتهم لواحد البنيتات كانوا جاو عندي. ها نتوما اي نوع ديال الوريضه عندكم ممكن ديروها. هذه هي الباندا ديالها، حتى هي درت لها حبيبات ديال العقيق باش يجي داكشي assorti. هادو درتهم في الزرق على حساب واحد اللبيسه، وهادو درتهم غير درتهم هكاك وصافي. نقدر نلبس شي لبيسه ونديرهم معاهم. وهادو درت ليهم هاد الشكل هذا، نوريكم. هادو كنت غندير غير باندا وحده، صح درت جوج حيت بان ليا فيها الابيض الحقيقة بيضة، كنت غندير جوج باندات، درت وحده بيضة وحده كحلة. قولوا لي البنات واش غادا زعما شي حاجة زوينة ولا غير كنضيع الوقت وكنضيع راسي. بالنسبة لهاد البوندوات وحق الله الا خديتهم بدرهم، وهذا كنت شريته 260. هاد ال bandeau هذا كنت خديته ب260 شحال هادي، وقلت علاش ليت انا ما نصاوبش داكشي راسي بحال دابا. هذا ساهل، bandeau غناخدو بدرهم والسينتا غناخدو ب80 ريال، هي 120، ودرهم ديال العقيق هي 140. غنخدم bandeau وغتشيط ليا السينتا وشيط ليا العقيق. شوفوا هنا تبارك الله هذا شحال ديال العقيق، هادي 2 دراهم ولا مع 3 دراهم، انا خدمت بيها وباقي عندي. والسينتا بيضة كناخدها ب80 ريال، خدمت بها déjà وباقي عندي. يعني علاش لي ما نوضش انا ونصاوب داكشي لراسي. هادي خديتها ب3 دراهم خدمت بها وباقي عندي. donc انا دابا درت جوج ديال design. هذا ممكن نديرهم في كرتونة ونبيعهم ب15 درهم. ولا تقول لي وحده مثلا راه عندي بنيته الكسوة ديالها ها اللون ديالها واللون ديالها، والبابيو اللي في الكسوة، بابيو اللي في الكسوة هو اللي نخدم لها بالسينتا، ونخدم لها فيليلات وجبادات هكا باندات باش دير لها كرينات، ونخدم ليها في ال bandeau، ونخدم لها حتى باندا نخدم لها ب20 درهم على حساب اللبسه ديال بنتها تجيها assorti. المهم خليو ليا التعاليق ديالكم وقولوا لي واش غادا bien ولا ماشي bien، كيهمني الاراء ديالكم بزاف. دابا هادو كلهم تقاموا عليا تقريبا نقول لكم واحد 5 دراهم، جوج بوندوات درهم درهم، و السينتا نديرو حنا غير مترو بدرهم، درهم درهم زائد درهم ديال السينتا، نص مترو ديال السينتا غيحسبوا لك ب10 ريال، درهم درهم زائد 10 10 هي 3 دراهم، زائد 3 دراهم 10 ديال هذا ديال الفيليلات، 10 10 4 دراهم، 10 10 5 دراهم، والباندات نديرو ليهم تما 10 10 10 5 دراهم، 6 دراهم، 6 دراهم في هادشي كله. وهادشي هذا وشايط ليا السينتا، يلا هادشي كله تقام ليا ب6 دراهم. هذا اللي عجباتني ال design ديالها، حيت هذا درت فيه البابيو، ما بغيتش ندير حتى هذا فيه البابيو، غيجي بحال بحال وغيجيو مختلفين غير في اللوان. المهم خليو لي الاراء ديالكم. وقولوا لي واش هادشي، شوفوا ربي والنية، لقيت bande زرقاء، قولوا لي واش هادشي مزيان ولا لا. وشكرا لكم، واللي بغات شي حاجة مرحبا على الراس والعين، صيفط ليا غير الشكل اللي بغات ونصاوب لها.